انت اتولدت لوحدك وهتموت لوحدك، والمفروض تقاتل لوحدك. فاكر انك هتنجح لمجرد انك طيب؟ لا، الدنيا مش كده خالص. لو انت بتسمعني دلوقتي يبقى اكيد جواك حاجة بتوجعك، حاجة مخليك كل يوم تبص في المراية وتسأل نفسك: أنا ليه لسه واقف هنا؟ ليه كل الناس سبقتني؟ ليه كل ما أقرب أوصل أرجع خطوة لورا؟ ليه الحياة بالشكل ده؟ ليه كل حاجة أنا بحبها بتتسحب مني؟ أنا هقولك ليه. عشان الحياة مش عادلة. الحياة ما بتحبش الناس الطيبين، ولا بتحترم الضعاف، ولا بتعطف على اللي بيستنى فرصة. الحياة ما بتديش غير للناس اللي بتاخد. انت تعبت، بس صدقني مش كفاية. التعب مش إنجاز، الدموع مش مبرر، والألم مش وسام. اللي بينجح هو اللي رغم كل ده بيكمل. اوعى تفتكر إن اللي نجحوا أحسن منك. لا، دول واجهوا اللي انت بتواجهه، يمكن أكتر، بس الفرق إنهم قرروا يقفوا، قرروا يكملوا، قرروا يسكتوا صوت الشك جوا دماغهم ويسيبوا بس صوت واحد يتكلم: صوت الإيمان بالنفس. انت مش محتاج تأذن من حد علشان تحلم، ولا موافقة من المجتمع علشان تبدأ. انت مش محتاج يكون معاك فلوس علشان تنجح. انت محتاج تكون جائع للنجاح، جائع للتغيير، جائع تبطل تكون الشخص اللي الناس بتشفق عليه. اوعى تستنى الدافع مش بيجي. الالتزام هو اللي بيصنع الفرق. اصحى بدري، اشتغل وانت متضايق، تمرن وانت مجهد، ذاكر وانت زهقان، نفذ وانت خايف، بس كمل رغم كل حاجة. الناس مش هتشوفك وانت بتتعب، لكن كله هيجري يصورك وانت ناجح. محدش هيصدقك دلوقتي، بس أول ما تدوس على الدنيا وتكسرها كل اللي شك فيك هيجري يقول: أنا كنت عارف إنه هينجح. لو الكلام ده لمسك، قوم فورا، ابدأ فورا، واوعى تستنى بكرة، لأنك تستحق. بس النجاح مش للي يستحق، النجاح للي بيقاتل عشان يستحق.